يا حسره على نزوهي في الدنيا وفرط في عمري وضيعت الباطل، ضيعت بسمه ملكتها في صبايا، ونزوهي تفقد من اللي كنت طفل، شاو زماني كنت مولا عقليه، زاهي بسقري وما عندي مشكل، ونملك افكار الدين البنيه، نتنعم بالحكمه ورزانه العقل، في مجالس العلم ضامن كرسيه، وطايع للشيوخ وهل فضايل، عندي انتاجي شيخ له المرجعيه وصافي مع الناس محبوب عند الكل. شاو زماني كنت مولا عقليه، وزاهي بسقري وما عندي مشكل، ونملك افكار الدين البنيه، نتنعم بالحكمة ورزانة العقل، في مجالس العلم ضامن كرسية، وطايع للشيوخ وهل فضايل، عند انتاجي شيخ له المرجعية، صافي مع الناس محبوب عند الكل، وطايع لله طايع الولدية، عايش كالسلطان أمري معدل، متحصن بالطهارة لملا تحرص فيا، وياك جند الرحمن محلى تغفل، نمشي بالشريعة دستوري بالآية، ودائر السنة مفتاح لكل مثل. نمشي بالشريعة دستوري بالآية، ودائر السنة مفتاح لكل مثل، وصوري صحيح متوزرية قوية، وعنده بير فريد مزروع قنابل، وعزي مرفوع في وجه عدايا، كرمي جاهز مصوب محلى نبخل بجاهي وارضي صالحي مقضيه وجميع من نقصد يقول تفضل. بجاهي وارضي صالحي مقضيه وجميع من نقصد يقول تفضل. وغرتني الدنيا ولعبتها بيا وما قريتش حذري وشبابي مقبل، لحقت ال 17 وزيد شويه وهشوفوا الايام كيف تتبدل، درت اصحاب جدد هذا في البديه، ثم بديت على صلاتي نتكاسل، ومن بكري الحياة مطرقة لي هي العقاب مع العقاب لعل مع لعل. دخلت المرحلة جديدة تبعت الهواية، ومن يرفق بيدي وينصحني طول، نفسي واصحابي يتفقوا عليا، وزاد قواه ابليس فيه اني مول، دسوا لي نفحات في وسط اعضايا، حتى وقتي عاد في صالحهم يعمل، قصبه في الضربة كانت جوية، ومنها ضعفت وبديت نمل، كي شافوني عيد قلبوها برية، الراية اللي جيل فكري يتوغل، وتعلمت بقارة وشغل مزية، ومن عنظر فيك ذا القارة الأول. تعلمت بقارة وشغل مزية، من عنظر فيك ذا القارة الأول، من بعد عدت وحدي بالباكية، وفي كل يوم خطوة نهمل، قابض القهوة صبحة وعشية، نصرف في راس مالي ونسل، الدخان تمكن كبرت قبلية، خطرة على خطرة بالنفحة نصطر. هات يا طيب. الدخان تمكن كبرت قبلية، وخطرة على خطرة بالنفحة نصطر، من النفحة من تشري بالكمية، وطحت في الرتبة الحب نتعاطر، المهم نتهلوس نخلط في الأدوية، وعدت عشير الكاس كل وقت نثمل، طحت في كماش طحت الإمبراطورية، سيطر الفلاس على قلبي وعاد محتل، وخسرت ذاك العز وخسرت جناية، وبيدي فتحت ديبان الذل، بعت حوايج الدار خليتها مخلية، كملت الجيران لبيوتهم نتسلل، للزين والشين واللي تشفايا، تعبوا ياسر والدي فيهم من بهدل، نجي لعقابي كلش معنية، ندخل نطرطب نعطس ونسعل، وقاضتني الوالدة تتسنى فيا ولا تشوف حالتي دمعتها تنزل. نجي لعقابي كلش معنية، ندخل نطرطب نعطس ونسعل، وقاضتني الوالدة تتسنى فيا ولا تشوف حالتي دمعتها تنزل، تبدا تمتم وتكثر في الادعية، وشحال عيال والد عليا يهرول، مليت في الطريق درك الراجع وراقية، ونوقف من جديد نصدم ونستبسل، ونجاهد نفسي بإرادة ثورية، من قال نتحرر لحياته يسبل، يفهم الكلام فسر معنايا، والشاعر يشوف على نفسه يمثل. يفهم الكلام فسر معنايا، والشاعر يشوف على نفسه يمثل، وشفت الآلاف راحوا ضحية، كاين اللي مات وكاين اللي يهبل، كاين اللي مات وكاين اللي يهبل، تتشرد العائلات وتعاني الذرية، وكاين اللي تهز للسجن مسلسل، كاين اللي مازال راح يسمع فيا وربي يهدي كل من قال مر. كاين اللي مازال راح يسمع فيا
وربي يهدي كل من قال مبطل. يا من قالك حالك ابدا بالنية، والراجل اللي يدير الى كان عول اخطير شياح وطريق السيء. قدم الاستيطان منظرك تعزل، وتوحد بالله عالي العليا. من يهزم ابليس دك هو الابطل، بطير حشيشة لحية تابية. لواعي وفطين وحده ويسول، من خطط لهذا الحرب الذارية. ومقصود الشباب وهو اعزل، كلش قدامك واضح يا اخويا. وانت فسر ذي الحالة وحلل، تميت القول سامحونا في الخطية. وين لقيت الغلطة صلح يا عقل، الطيب يا ناس حس من ذلكية. وقاضوا هذا الامر ما طاق يتحمل، والشاعر وين يروح في ذو البندوقية. يفخخ نبيات بالحرف يناظل، يا ربي يا اله تغفر للسيا، تفتح باب التوبة الكل يدخل. شكرا.